صرنا أكتر من سنة ودخلنا بالتاني بأزمات كورونا. انفرضت علينا الكمامة وقلنا معلش نحمي حالنا ونحمي غيرنا. انفرض علينا التباعد الاجتماعي وقلنا فترة وبتمضى، وإلا ما نرجع نلتم. اتطور الموضوع أكتر وبديت حالة الإغلاق، تسكرت المدارس، المحلات، الجامعات، وحتى دور العبادة، وصار حلم الواحد يصلي ولا يروح على الحج. وكل يوم عن يوم عم يزيد الضغط أكتر وعم نختنق أكتر، لدرجة حتى مشاعرنا الإنسانية عم نتجرد منها شوي شوي ومن دون ما نحس. ما عاد فيك تفرح ولا تحزن مع حدا، لا بعيد لا بعرس ولا حتى بعزا. يعني الواحد صار يخاف إذا بده يموت ما يلاقي حدا يدفنه. يعني من الآخر كل واحد فينا عايش لحاله بكل شيء. الشهور عم تمر وكل فترة قصة جديدة وتمديد جديد وحتى إغلاق جديد، ومنا عارفانين هالشهور ممكن تتحول لسنين طالما ما في أي مسؤول سياسي أو طبي قادر يحدد نهاية هالوضع. وخصوصا انه عم نشوف اللقاحات ما عم تعطي النتيجة المطلوبة، وفي كتير من الناس وحتى الدكاترة عم بيعتبروها فاشلة. غير انه كل فترة عم تطلع لنا سلالة جديدة من كورونا، مثل اللي صار في البرازيل وجنوب افريقيا وحتى في بريطانيا. وكل هذا كوم. والفيروس الجديد اللي طالع من الصين مرة تانية اللي اسمه نباه كوم تاني، اللي عم يقولوا عليه انه اخطر من كورونا بمراحل، ونسبة وفياته للناس اللي عم ينصابوا فيها بين 40% لحد 75%. فيروس نيباه يعد واحدا من بين 10 أمراض معدية أدرجتها منظمة الصحة العالمية ضمن قائمة الأمراض التي تشكل أكبر تهديد للصحة البشرية. طيب لو الحالة طولت 10 سنين مثلا، حدا مننا قادر يتخيل كيف رح تكون الحياة؟ الأغلبية ممكن يقولوا صعبة وقاسية، بس أنا قصدي مو علينا، أنا قصدي على الجيل الجديد، أولادنا اللي بعمر السنة لل10 سنين. تخيلوا حياتهم بعد 10 سنين كيف رح تكون. الصدمة هون بأنه كل شيء نحن بنعتبره حياة طبيعية رح يكون بالنسبة لأولادنا شيء غريب ومستبعد تماما. ولا حدا يستغرب إذا في يوم إجوا أولاده وسألوه كيف كانت المدرسة، ولا كيف كان شكل المطعم، أو كيف كنتوا تسلموا على بعض بالإيد. واللي خلاني أفكر بهالشي مسلسل بيحكي عن فيروس بينتشر في العالم وصاب البشر كلياتهم بالعمى. الجيل الأول واللي انصاب بالفيروس هو الجيل اللي عانى وتعذب مثل وضعنا نحن بالوقت الحالي. والأجيال الجديدة كلها تأقلمت وتعودت على الموضوع وجهزت الحياة على أساس يناسب العميان، والبصر صار أسطورة وما حدا بيصدقها. موضوعنا أبدا مو سهل ومنبين لقدام شو بده يصير. معقول هذا الشيء اللي عم يصير فينا كله طبيعي؟ ولا في شيء من وراه مثل انقاص عدد البشرية مثل ما حكينا في فيديو قبل هيك؟ ولا لحتى ينشروا تقنية ال5G؟ ولا القصة قصة تحكم بالشعوب وفرض نمط حياة جديدة؟ وهالمرة ما راح أحكي عن شريحة ولا لقاح، الموضوع لأنه طلع أسهل من هيك بكتير. وعلى مبدأ نظرية القرود ال5 اللي حطوهم بقفص وبنصه علقوا موز وفي رشاشات مي باردة بتشتغل لما بيقرر أي قرد يطلع وياخد موزة، وهذا الفعل طبيعي بالنسبة للقرود. وبالفعل واحد من القرود طلع لحتى ياخد موزة وبلشت رشاشات المي ترش على الباقي. ومرة عن مرة صاروا القرود يضربوا ويمنعوا أي واحد فيهم بيحاول يقرب على الموز. الباحثين طلعوا واحد من القرود ال5 وبدلوه بقرد جديد، وبما أنه غريزته وفطرته لسه سليمة حاول يطلع على الموز لحتى ياخد موزة. وشو صار؟ ضربوه باقي القرود ومنعوه، مع العلم هو ما بيعرف ليش. استمر الباحثين بعملية التبديل لحتى صاروا القرود كلهم جداد، والمفاجأة انه حتى القرود الجداد صاروا يمنعوا اي واحد فيهم انه يطلع على الموز، بس هالمرة من دون ما يعرفوا حتى السبب. ومثال بسيط الشيء اللي عم بيصير بأي شخص عم بيحاول يخالف التعليمات او الشيء المفروض علينا. We just got kicked off the flight because our 2-year-old would not put on a mask, and we tried. I mean, I'm gonna put a video on. You guys do this all the time or what? Like, what? This is compliance. I'm literally holding it over my daughter's face. This is compliance right here. We can't force her. She's literally holding it and she's crying. القصد بما انه الباحثين قدروا يلغوا غريزة القرود بحبهم للموز عن طريق الخوف، فعاداتنا الطبيعية ممكن تنمح عن الوجود خلال 10 سنين الجاية إذا استمر الوضع على ما هو عليه. ومن بعدها حتى لو الكورونا وغيره خلص وانتهى، الحياة القديمة رح تكون مستبعدة تماما للجيل الجديد. يعني لو قسناها على الصعيد السياسي لا عاد في مظاهرات ولا احتجاجات، ورح تكون كلها على السوشيال ميديا اللي لا بتقدم ولا بتأخر. وإذا جيناها من الناحية الاقتصادية كلنا شايفين إن الكورونا عم بيعمل فجوة كبيرة، الغني كل ماله عم يغنى أكتر والفقير كل ماله عم ينزل وبيغرق أكتر بالفقر، والطبقة الوسطى رح تنتهي وكتير من المهن رح تختفي من الوجود.
كشف تقرير جديد أصدرته منظمة أوكسفام أن أغنى 1000 شخص في العالم عوضوا خسائرهم بسبب فيروس كورونا في غضون 9 أشهر فقط، بينما يحتاج فقراء العالم إلى أكثر من عقد من الزمان للتعافي من الآثار الاقتصادية للوباء. وكل هالشي بصب بمصلحة مين؟ أنا شخصياً ما بعرف، بس الشي اللي بعرفه إنه بسبب الفيروس أو بحجة الفيروس عم نخسر شغلات كتير يمكن هلأ ما عم نقدر نحس فيها، بس أكيد بالمستقبل رح نشوفها. ويا ريت يكون الحكي اللي حكيته مجرد أوهام وتنتهي الحالة بأسرع وقت ونرجع لحياتنا الطبيعية، واللي حياتنا الحالية رح تكون هي الطبيعية ما حدا بيعرف. هاد كان كل شي لفيديو اليوم، اعذروني لو طولت عليكم. كان معكم قصي وسلام.